السلام عليكم، الا كنتي اول مرة كتفرج فيا معاك ايوب الزيداني. هذا الفيديو هذا غادي نجاوبكم على واحد السؤال اللي كتسولني بزاف: فين نقدر نلقى المعلومات على الجامعة اللي بغيت نجي ليها في ايطاليا؟ او لا كتسولوني على واش هذه الجامعة فيها هذا ال branche، واش هذه الجامعة كتقري هذا ال filière، واش. دابا جمعت لكم بعض المواقع اللي غادي يعاونوكم الا كنتي كتفكر انك تجي تقرا في ايطاليا. ضروري دوز من هاد المواقع، هاد les sites web، هاد المواقع باش انك تختار الجامعة وال branche اللي غادي يناسبك انت بلا ما تغلط. باش تلقاو احسن المصادر اللي غنقترح عليكم دابا، خليك معايا حتى الاخر. اول حاجة هي المواقع الرسمية اللي البحث على الجامعة والتخصصات. اول موقع واللي كتعتبر واحد الموقع انا اللي كنصحكم به ديما هو universitaly.it. هذا الموقع هذا الخوت اقسم بالله الا فيه كلشي: الجامعة، التليفون ديالها، ال site ديالها، ايميل ديالها، التخصصات اللي فيها، كدير لها mise à jour كل عام. انت كتقلب تلقى l'économie، كتكتب économie، كيخرجوا لك كاع الجامعات اللي كيقراو داك ال branche. بغيت تقرا مثلا العلاقات الدوليه، كتكتب relazioni internazionali، كيخرجوا لك كاع الجامعات اللي كيقراو relazioni internazionali. وفي واحد الميزة زوينة اللي هي انك تقدر دير الفلتر، تقدر تفلتري. مثلا بغيت تقرا ماستر، كتكليكي على LM laurea magistrale وكيطلعوا لك كاع les masters في داك ال branche اللي انت كتقلب عليها. donc اخوان، Universitaly ما عندك ما يدار، بس تبقى تقابل تيك توك، انستغرام، فيسبوك، دخل ليه، بقى تطلع تقلب تقلب تطلع، فهموا. انا نقول لك داك ال site فهموا، حيت هو اللي غادي يعاونك واحد 90% من داكشي اللي غادي دير، لدرجة انك تقدر تختار المدينة اللي انت اللي باغي تقرا فيها. مثلا نقول انت تختار مثلا بافيا ولا بادوفا، كتورك على بادوفا، كيعطيك شحال من جامعه كاينه في بادوفا، كيعطيك l'adresse ديالهم، كيعطيك les branches اللي كيقراو، كيعطيك كلشي. donc هذا ال site هذا اخوان عافاكم، حاولوا انكم تفهموه مزيان، حاولوا انكم تاكلوه، حاولوا انكم ترجعوه بحال شي حاجة اللي سهله. كتدخل تعرف هنا فين كاين، هنا فين كاين، هنا شنو خاصني ندير، هنا شنو خاصني نقلب. انا ما بغيتوش. الموقع الثاني اللي خاصكم تعرفوا تشيميا. هاد تشيميا هذا ديال المعادلة الاكاديمية ديال الدبلوم ديالك، يعني هو كيدير لك déclaration de valeur. donc كاين اللي غايقول لي ما كاينش les rendez-vous في القنصليه ولا في السفارة باش انا ندير déclaration de valeur، بقات لي غير déclaration de valeur. كنصحك بهذا ال site هذا، كتدخل ليه، هذاك الشيء فيه مشروح soit بالطالينيه soit ب l'anglais. النقطة الثالثة الاخوان هما المواقع ديال الجامعة. غتقول لي فين نقدر نلقاها؟ شوف، كاع المواقع ديال الجامعة كيبداو uni، OK، UNI، كاع المواقع كيبداو بهاد الكلمة هذه. موراها كتزيد حداها مثلا بيروجا هي PG، كدير uni PG، بادوفا PD، uni PD، بولونيا uni BO، uni BO، شي جامعه اخرى ميلانو uni MI. donc انت الا وحلتي ساهله، كتدخل لجوجل، كتب ليه موقع الجامعة فلان فلانيه، كيعطيها لك. ديك الساعة فاش كتدخل ال site ديال الجامعه، شوف، غتقول لي غير جيك الطاليانيه صعيبه، غنقول لك كاينه l'anglais. غتقول لي جيك l'anglais صعيبه، غنقول لك دخل ترجم، حيت ال site ديال الجامعة هو اللي كدير فيه اول حاجة ال mise à jour. شي الا دخلتي ال site ديال الجامعة نيشان بلا ما تطلع ال Universitaly وتقلب على ال site ديال الجامعة. الا انت عارف الجامعة اللي باغي تدفع عليها شنو هي، كتدخل كتقلب فيها، كتلقى فيها جميع الاخبار اللي كدير. اي mise à jour دا كدير في ال site ديال الجامعه، اي mise à jour بغيتي les branches كتلقاهم في ال site ديال الجامعه. يعني انت قلب على ال site ديال الجامعة ودخل ليه، بلاص ما انك تمشي تقلب على شي واحد يقلب ليك ولا تكتب شي واحد تقول لي خويا شوف لي واش هاد ال branche كاينه راسك، حيت الا ما درتهاش راسك ابقى في المغرب والله. حيت هادشي اللي كندوي لك دابا انا راه واحد الحاجة اللي هي ساهله، حيت فاش غتجي هنا غتلقى stage الوحش، تلقى شي صعب من هاد les étapes اللي كندوي لك عليها دابا. بعد ما دوينا على المواقع اللي ضروري تعتمد عليهم باش انك تلقى ال branche اللي باغي تقرا، قلتي مثلا انا غنقرا la farmacia، la pharmacie، لقيتي بيروجا، لقيتي اوديني، لقيتي بادوفا، لقيتي فيرانس، هادو كاملين كيقراو la pharmacie، la farmacia. هنا غتقول لي ايوب شنو الاحسن، اش من جامعه اللي مزيانه؟ اسمع معايا مزيان هاد النقطة هادي. قريتي هادي ياك، piano di studi. شنو هو piano di studi؟ piano di studi هو البرنامج اللي كيعطيك المواد اللي غتقراها كل عام، وفيه واش عندك ستاجات، وفيه شحال من ساعة غادي تقرا في كل مادة و les crédits ديالها. انت شنو غدير؟ غتشد piano di studio ديال كل جامعه انت حاطها plan A، plan B، plan C، وغتقارن ما بين هاد الجامعة وهاد الجامعة وهاد الجامعه، وتشوف انت اللي مسلكك، تشوف المواد اللي غتقرا، شوف انت اللي مسلكك، شنو من جامعه مناسبة غتقرا فيها. donc هذا اللي فيه التفاصيل ديال التخصص ديالك. ثالث حاجة اللي غنعطيكم اللي هي هاد ال site هذا. الناس اللي مهتمين بالقرايه بزاف، هاد ال site هذا غينفعكم. هذا كيعطيك الترتيب ديال كل جامعه في العالم على حسب التخصص. هنا في الطاليان كاينه بولونيا، هي جامعه رقم 1. داكشي علاش انا ما كننصحش بها بالنسبة للناس اللي عندهم النقط على قد الحال، حيت بولونيا صعيب تقيد فيها وصعيب انهم يقبلوك. المهم كاين اللي عندهم la note طالعه والناس اللي قارين في الاخوين، المهم ما الى ذلك، ولا السليوطي وداك الشيء. الا كنتو تفرجوا في هذا الفيديو هذا، هاد ال site هذا ليكم الكلشي، ماشي اليوم هما، mais هذا غيعطيك الترتيب ديال كل جامعه على حسب التخصص في العالم كامل. ال site اللي موراه هذا ال site هذا اش كيعطيك؟ كيعطيك المعلومات على جوده ديال التدريس، البحث العلمي، وعدد ديال الطلبة الاجانب في كل جامعه. ال site الاخر اللي هو هذا ديال شهادة، هذا سيدي ال site هذا كيعطيك المقارنة بين الجامعات في ايطاليا وفي اوروبا. يعني انت دختي حرتي قلتي شنو غندير، عندي بيزا وانكونا، لقيتي piano di studio اللي هنا بحال اللي هنا، العيشة اللي هنا بحال اللي هنا، هنا كاين البحر، هنا كاين البحر، هنا مدينة صغيرة، مدينة صغيرة، هنا ما كايناش خدمة، هنا ما كايناش خدمة، المهم بحال بحال. غتكتبهم في هذا ال site هذا، غيعطيك يقول لك شنو تختار، بلا ما تكتب لي انا في ال privé. جي عنده هو يقول لي خويا بغيت هذه ولا هذه، شنو نقول لك؟ اختار هذه، سهلة. راه حاجة اللي انا ركزت عليها واللي هي مهمة بزاف الاخوان، حاجة اللي هي واقعية، بمعنى كيفاش تلقى تجارب ديال الطلبة اجانب هنا في ايطاليا. يعني انا كنصحكم ب groupe فيسبوك. للاشارة هذا هو ال groupe ديالنا حنا كاملين، حاولوا انكم تدخلوا ليه وتحركوا شوية، دخلوا الجروبات وتشوفوا يعني les histoires ديال الطلبة اللي جاو هنا لايطاليا، ماشي غير العرب ولا ماشي غير المغاربة ولا الجزائريين ولا التوانسة، شوفوا الطلبة ديال العالم كامل، التجارب تكون مختلفة وانت كتستافد، غير كتسمع تكون مستافد. حاولوا تبعدوا على الطلبة اللي كيعطيو الافكار مسمومة. هذا الموضوع هذا غندخل ليه بوحدو، هذا الموضوع جاي لي. وكاين واحد ال site اللي هو Reddit، اللي هو هذا ال site هذا بزوين، كتدخل ليه par exemple كتكتب università بولونيا ولا ايطاليا، فهمتي، وكيعطيك القصص ديال الناس اللي دوزوا واحد التجربة اللي هنا وكتستافد منها. هذا زوين، انا كيعجبني انا، ماشي غير بولونيا، يعني تقدر تسول على اي جامعه راه غادي يعطوك التجارب ديال الناس اللي دازوا. ويوتيوب ما عرفتش واش كنقول لها، يوتيوب، المهم والله الا تلفت ليا، المهم هاتك يوتيوب. ما يمكنش. فيه طلبه كيشاركوا التجارب ديالهم مع الجامعة، صراحة فيه ما نكذبش على راسنا، انا كنت انا من دوك الطلبة اللي كنت عاود شحال من لعيبة فيه. donc الناس اللي ما عارفينيش في يوتيوب دخلوا عندي la chaîne ديالي هي هادي. وفي الختام اخوان، هنا جاوبت على السؤال ديال فين نلقى المعلومات على الجامعات وعلى التخصصات. نتمنى انني نكون فتكم شي حاجة. ما تنساوش تخليو لي les commentaires ديالكم، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو.